دكتور، ظفري انكسر. ظفرك؟ دكتور غسان، اجمع لي جميع الدكاترة وجهز لي غرفة العمليات، واجمع لي جميع الممرضين، حتى المستخدمين عمال نظافة بتجمع لي اياهم ضروري، عندنا حالة كثير طارئة. دكتور، انتوا هيك بتهتموا بكل المرضى؟ لا بس طبعا بكل المرضى، لك شلون من شوي اجاني مريض ما طلعته من هون الا دكتور هلا هيك انا تمام؟ انت تمام التمام التمام. وهي 1400 اورو بتزبطي فيهم اظفرك، مناكير ودنكير وحناكير وفتكير، ايش بدك زبطي؟ تفضلي روحي. يا عن جد شكرا. عفوا. باي. لا تروحي، لا تروحي.